السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. كما عدناكم خوتي، أثاث ثقة في les salons toujours كاين جديد و toujours كاين جديد. جينا اليوم وجبنا لكم صالون، يعني كما راكم تشوفوا فيه، اللي فيه couleur تاعو بزاف شابة، يحتوي على كما نقولوا احنا 5 places. الاسم تاعو كازا. خوتنا، كازا هذا بزاف شباب، وكما يقول لك يحتوي على banquette تاع deux places كما راكم تشوفوا فيها، plus banquette تاع deux places واحدة اخرى، plus fauteuil بزاف شباب، la forme تاعو بزاف شابه. خاوتنا، كيما عدناكم toujours كاين جديد. نوصفوكم صالون هذا خاوتنا، اللي فيه accoudoirs تاعو يعني solide ما شاء الله، la carcasse تاعو bois rouge، القاعدة تاعو D30 يعني ما شاء الله. هذه كيما تحب تحطها، تحب تحطها accoudoir، تحب تحطها كيما تحب ديرها مخدة هذه. خاوتنا، السوق تاعو من تحت فيه quatre pieds في ال hêtre، malgré tout تاع deux places mais renforcé من تحت ب les pieds في ال hêtre، يعني بزاف شباب. كازا هذا بزاف شباب خاوتنا، يعني coupe تاعو تانيك ما شاء الله. finition تاعو خاوتنا، تفضلوا معنا، finition تاعو ما شاء الله. خاوتنا، القاعدة تاعو démontable تنحى، finition تاعو ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه، plus fauteuil، القاعدة toujours D30، les pieds في ال hêtre، يعني فيه لي تاع خدة تاعو ما شاء الله. داخل كش داير خاوتنا، finition خياطة تاعو داخل ما شاء الله، هاي ليك كيما راكم تشوفوا فيها، يعني bien fini. وكيما وعدناكم خاوتنا، كثرونا من les j'aime و les commentaires. والسعر تاع le salon هذا 13 مليون 800. وفي اخر الفيديو راكم راح تلقاو les gammes تاع les couleurs ان شاء الله اللي المعروفة، انزو، سولو ومايا. مايا هذيك بزاف شابه، وسولو بزاف شابه، والانزو بزاف شابه. خاوتنا، les j'aime، les commentaires، les abonnés، وصحايتكم وعيدكم مبارك، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. سلام.